مدد نطلب يا امير المؤمنين، مدد نطلب يا امير المؤمنين. اليوم محتاجيك يا حامي الحمى. انت عادوك ايش كثر بعد الرسول، وكان قلبك سيدي بقد السماء. سيوف عدوانك قصت ويا الحد، وغدت من رقابنا تنقط دمه. نعرف التاريخ يرجع من جديد يعيد نفسه، وهالامر نتفهمه. اليوم اذا يرجع يسوي ما يصير. كافي عمي كافي يذبح بينا واحنا مساعدنا. اليوم شدينا الحزم للنايبات، اليوم شدينا الحزم للنايبات، واحنا ولد الملحة وقت الموزمة. يا اهلي بارزنا، يا اهلي بارزنا، قل لي يا جبان، وهم غير الغدر ما عندهم سمة. عندنا ذي الفقار، عندنا ذي الفقار بس مو للقتال، نحطه يم خشومهم ونشممه، وكلهم يصيحون حي على الهروب. هذا بريحة علي حامل حماه، كلهم يصيحون حي على الهروب. هذا بريحة علي حامل حماه. شوف جرف النصر وامر للصمود، تلون خلوها الجثث متراكمة. من هذول بالأبس حرقوا الباب، وهم خلف الباب عصروا فاطمة، وهم ذول سمموا كبد الكريم، وغير ذول الحسن ياه السممة. أحفاد ابن ملجم وابن مرجان ذول اليوم جو بس الوجوه ملثمة. قاعدة وداعش ونصرة ومدري ايش، وكلها بحزامة، كلها بحزام الحقد متحزمة. والشعارات اللي اجوا بيها تقول كل قبر لا للرسول نهدمه. بس ابو محمد رضا، ابو محمد رضا قال لها.